अब मैं अपनी बात को तूल न देते हुए चाहता हूँ कि आज की इस अजीमुशान प्रोग्राम का बाज़ाब्ता और बाकायदा आगाज़ उस बाबरकत कलाम से करूँ जो अपनी फसाहत व बलागत, हुस्न उसलूब, क़ुव्वत व तासीर, शीरी बयानी, तर्ज़ मौइज़त और उलूम व मज़ामिन के एतबार से बिल्कुल निराला है। मारिफत रब्बानी और रुश्द व फलाह की तरफ रहबरी करता है और तालिब खैर का हाथ पकड़ कर नेकी और तकवा की मंजिल पर पहुँचा देता है। तो आइए ऐसे ही कलाम से बज़्म का आगाज़ करने के लिए मैं जामिया के एक मौक़र उस्ताद कारी बदरुद्दीन साहब को दावत देता हूँ कि वो आए और तिलावत कलामुल्लाह के ज़रिए बज़्म का आगाज़ करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم إلا من تولي وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولي وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدريك ما إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدريك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر تنزل الملائكة
هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدريك ما القارعة. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدريك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. وتكون الجبال كالعهن فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدريك ما هي نار حامية. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. وما أدريك ما هي نار حامية. وما أدريك ما هي نار حامية. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا
كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.